ايه لا يا بعد عمر، لا يابا شيكد والقاضي بالكم هذا الماي. لا يا ابويا شيكد المعروف من نبر صوته، كبيركم وكبير الزلم، كبير السرسرية، فخامة القيصر مو بطل 702 يا وعلي. بويا شيكد والقاضي بالكم البيك ابو فهد الدليمي، وعند اللحن اخو المعاق ابو غزل الحموي، ولك اخو الشرموطة اختك ما بيها حيل اخو المنيوكة. لو كون مفكر حالك شادود وكلف تصعد وياي على هيك بصمات، وحق العباس انا خجلت لما سمعت هيك بصمات، كس اختك على هيك بصمات ما تعرف حتى التبصيم. ابن المنيوكي تعال اسمع جديدي والحاني، تعال اسمع نبراتي يا اخو المنيوكي، تعال اتعلم من شداتي، تعال اتعلم من اللي شرف خواتك من ضربات زبي، تعال تعال يا ابن المنيوكة والله لطحبش عرض اختك، تعال يلا. ايه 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 تعال استلم ابن المنيوكي، يلا والله لعني كس امك ولعن ابوك على ابوك كس اختك، واسلخ العارف كس امك وطعميها ايرقه ما تاكل الموز. لا انا اياك كس امك ولعن ابوك على ابوك كس امك بزب يافوز، اسلخك عيار واطق العيار بكس امك واعطيك الرموز، يعني 702. العن ابوك على ابوك كس امك واختك تقل يا قيصر مهيب، لقد وضعت زبك بين صدر فخادي وهذا لا يجوز. لاني كس امك يا اخو الشرموطه بتموز، العن ابوك على ابوك كس اختك، وانا المعروف بالنياكي مثل العاجوز. ولا كان يقص امك ولا عن ابوك على ابو تموز مدري فيروز. تعال ابن المانيوكي تعال نيك امك ولا عن ابوك على ابوك كس لاختك واعطيها حزام الناسف، لعن ابوك على ابوك كس اختك واختك يا ابو غزل الحم وتقول لي اني اسف يا قيصر المهيب. لا لعن ابوك على ابوك كس امك وطق العارض كس امك وانا على كس امك متاسف. ولك تعال ابن المنيوك لعن ابوك على ابوك كس امك واسلخك عارض كس امك كاسف، لعن ابوك على ابوك كس اختك اخو الشرموطه وخلي اختك من عارك السي ينحسب. تعال اخو المنيوكي تعال الطيزه ابن الطيزه بن دير الزور، تعال ولك تعال نيك لاختك يا اخي الشرموطه ولعن ابوك على ابوك كس اختك واختك مفكر عن صوتك في صدى. لاني كس امك وعلى كس اختك واختك على ايري كس اهتدى، لعن ابوك على ابو الغدا عارب كس امك جيت مدى، حيوان ابن حيوان وايري على كس اختك يا بنت دير الزور قد اعتدى، لعن ابوك على ابو كس امك على ابو اللي اقتدى، حيوان ابن حيوان لاني كس امك ولعن ابوك على ابو كس اختك وغلل اختك ضربات زبي الان ابتدى، حيوان ابن حيواني اطق العارض كس امك واشمطك عيروان المعروف بالنياكي مثل الاسد، اطق العارض كس امك ولعن ابوك على ابو الباذ عارض اطيز امك تمادى، لعن ابوك على ابو اللي تهادى عارض كس امك ولعن ابوك على ابوك كس اختك واختك من ايري تنادى، حيوان ابن حيوان اطق العارض كس امك ويري على كس اختك ازدادى. تعال ابن المنيوك تعال والله لانيك لا اختك يا ابو غزل الحمر ولعن ابوك على ابو كس اختك لعيون شباب الرقه، عارب كس امك ولعن ابوك على ابو الشفقه، الف عارب كس امك ولعن ابوك على ابو الدفقه، عارب كس امك ولعن ابوك على ابو كس اختك، وانهي على كس اختك هذه الحلقه. ايه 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 ابن المنيوكي.